السلام عليكم everyone، مرحبا بكم في فيديو جديد. So today guys we will talk about وينو بيمبانابل. Désolé، اليوم باش نحكيو على وينو ال PayPal. زعما مش متركن في تركينا في تونس ولا متركنين في بلاصه؟ نعم. Guys guys guys، I have زوز حوايج باش نقولهم لكم، حاجة خايبة وحاجه باهيه. باش نبداو زعما ولا وين؟ باش نبداو بالحاجة الباهيه. ال PayPal finally finally قريب يوصل تونس، باش يعطوه تذكره في الطيارة باش يوصل تونس. اما ما نعرف شكون باش يجيبوا، معناها شكون باش يعرضوا. معناها لازمنا الشعب الكل نمشوا نعرضوه في المطار ونعملوا له ويو. برسمي guys، قريب يوصل ال PayPal تونس حسب ما حكى حبيب دبابي، اللي هو كاتب الدولة المكلف بالاقتصاد الرقمي، باش يحكي لنا كيفاش PayPal قريب يوصل لتونس وشنو هي الاجراءات اللي باش تصير باش ال PayPal يكون في تونس finally. So let's watch this video together. وين ال PayPal؟ وين ال PayPal؟ كبيرة اللي عندك. يعني انا قلت لكم على برشا مرات، جاوبتكم عليها. لا، جاوبت برشا. انا نعاودها لكم بوضوح. عاود عاود. PayPal. نعم. ثم deux partenaires، ثم تونس، ثم شركة ال PayPal. جات شركة ال PayPal قالت انا نخليك في، انا ولوا الاولاد يمشوا يشروا بال carte technologique، تنجموا تشروا حاجات اللي حاجتكم بها، لكن ما تنجموش تبيعوا. جبت جديد انت. Donc تبيعوا ما تنجموش تدخلوا الفلوس. ايش طالبين ال PayPal؟ قالوا طالبين lettre de confort من ال Banque mondiale. احنا جينا في fin août الحكومه، donc le 30 septembre ils ont eu leur lettre de confort. عندنا بقى وكل يوم نكلموا فيهم كذا، قالوا راه سبتمبر 2017 vous aurez ال flux يتحل على تونس. لحظة لحظة، سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ نعاودوا نعاودوا، لحظة. سبتمبر 2017 vous aurez ال flux يتحل على تونس. هذه المعلومة اللي عندنا. Maintenant احنا انا بنحاول باش نتقرب. في سبتمبر 2017. Une réunion il y a 3 jours مع les premiers conseillers du CEO بتاع PayPal. On essaie. باش يحكي مع ال CEO بتاع PayPal، يعني période 5 سنين ولا قد ايه، 4 سنين واحنا نستناو في ال PayPal، باش يحكي توا مع ال CEO PayPal. OK اخي، حال حاجتنا ب PayPal احنا؟ I need PayPal. شكون حاجته بال PayPal؟ انا ما حاجتيش. I need PayPal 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 PayPal. حاجناش بال PayPal. لين لين الخسارة لين اخي، لازم علينا PayPal، لازم نولوا بلد متقدم يعني. لا لا علينا. So guys، كما قلت لكم، حاجة باهيه اللي ال PayPal قريب يوصل لتونس، والحاجة الخايبة اللي هو في سبتمبر 2017 باش يوصل، معنا قدام شهر، 7 اشهر باش يوصل ال PayPal لتونس. عشان نجم نستنى. حسب ما قال هو، هي ما تسميش حاجة خايبة به، اما هو حسب ما قال معناها يحبوا يقربوا وصول PayPal لتونس، وهكا نكونوا فهمنا اللي ال PayPal finally قريب يوصل لتونس. حاجة باهيه برشا وحاجه تفرح، وان شاء الله يكملوا يشجعونا على معناها ما كنت تقولوا تونس الرقمية وكل شيء. اول خطوة ان شاء الله تكون باهيه اللي هي PayPal يوصل تونس، خاطر تونس الرقمية من غير PayPal صفر، ما عندنا ما نعملوا بها، الاقتصاد مش قاعد يمشي. So guys، وصلنا لاخر فيديو. I hope you enjoy this video with me. ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد، وان شاء الله عرفتوا حاجة جديدة في الفيديو هذايا. Bien sûr انا قلت حاجة باهيه. Don't forget to hit like and comment and share مع اصحابك، وما تنساش تعمل subscribe this button, yes. السلام عليكم.